زعمي قولوا لي واش ندوي ولا نسكت، واش ندوي ولا نسكت، يقولوا لي واش ندوي ولا نسكت. ولكن قبل ما ندوي جو جوست اكليرسير، نوضح شي حوايج اللي هما هادشي سا نا غيان افوار افيك لارجون ولا ما سيتواسيون فينانسيير. Parce que j'ai eu quelques remarques qui disaient ah toi زعما tu ne dois même pas parler de ça. صراحة ما عمري ما عولت على الموسيقى باش نعيش بها، و جو بونس كو با مال دارتيست في المغرب كون ما كانش لو ستريم. انا غادي نهضر على حاجه اللي هو لو ستريم. الستريمينغ اذا ما كنتوش كتعرفوا شنو هو ستريمينغ، هو لي بلاتفورم بحال سبوتيفاي، ديزر، انغامي، ابل ميوزيك. هادوك لي بلاتفورم اللي كتكون فيهم الموسيقى ديالنا واللي الناس كيمشيو كيسمعوا الموسيقى ديالنا في هاد لي بلاتفورم هما الحاجه الوحيده اللي تقدر تعيش ان ارتيست. ابار سا حتى شي حاجه اخرى، ني يوتيوب ني المهم هادشي بغيت نهضر عليه من بعد. حتى شي حاجه زعما يا با داندستري في المغرب اللي يقدر يعيش بها ان ارتيست. دونك سوا عايش بشي خدمه اخرى ولا عنده فلوسو ولا عنده ان بيزنس اكوتي، مي باش يعيش ان ارتيست في المغرب بالموسيقى ما كايناش ابار لو ستريم يا غيان. حيدا نضرب باش نشوف فيكم ديريكتومون. كاينين بيان سور شي حوايج اخرين بحال ليماج، بحال دابا كاينين دي زارتيست عندهم كالكو كونطرا كيديروا اون بوبليسيتي ولا انستغرام. انا كنهضر على ان ارتيست اوتون كو شونتور، كنهضر على راسي. مي بيان سور كاينين بزاف ديال لي زارتيست الاخرين، دي بانتر، دي زوموريست، دي ميوزيسيان، هكا ديال الانواع ديال لي زارتيست في المغرب اللي جو بونس با كو كيعيشوا بلاغ ديالهم مالوغوزمون. بغيت غير نزيد حاجه اخرى، كاينين بزاف ديال لي فاكتور اللي نورمالمون انا ما غاديش يخليوني نهضر في هذا الموضوع. اولا حيت الموسيقى ديالي وهادشي اللي كندير جو لو في جو لي توجور في سول، سيتادير كو ما عمري ما عولت على شي سوبفونسيون ولا على شي دون ولا على شي حاجه من عند شي واحد. الحمد لله je me suis autoproduite à un moment donné. C'était ma mère la productrice ديالي، c'est-à-dire ماما هي اللي elle a produit mes clips, elle a produit mes sons. À un moment donné j'ai signé des contrats مع des labels à l'étranger اللي قلت لكم سوني ميوزيك ميدل ايست، سوني ميوزيك فرانس. مي سا سي موا. دونك انا نورمالمون ما خاصنيش نسوق هادشي، نقول انا ما سوقيش، انا راه عايشه بخير وعلى خير، جي دي كونطرا. مي شنو زعما لا سيتواسيون ديال لي زارتيست الاخرين اللي مقاتلين، اللي كيديروا كليبات راسهم، اللي كيسجلوا موسيقى راسهم، اللي كيخلصوا كلشي راسهم من جيبهم وما عندهم حتى شي دعم. دونك انا نورمالمون جو دو ميم با بارلي دو سا، مي جون بارل باسكو جو بارل ميم ا لا بلاص دي زوتر. ولكن انا هادشي بغيت نهضر عليه باش تفهموا لا سيتواسيون ديال ان ارتيست اللي يلاه هدا، اللي ما عندوش باغ اكزومبل لو سوتيان ديال ان لابيل، اللي ما عندوش لو سوتيان، اللي ما عندوش لي موين تو سامبلومون، اللي باغي يدير الموسيقى ديالو ولكن ما عنده حتى شي حاجه اللي تقدر تعاونو. كاينين بزاف ديال لي زارتيست اخرين اللي واخا كاك مقاتلين كيدوزوا الاغاني ديالهم على راديو. اي نورمالمون ان ارتيست il doit vivre grâce à ça، اللي ما عمره ما تخلص على لي باساج ديال الاغاني ديالو في لا راديو. في كون نا با انكور اون اندستري، في كون مازال ما عندناش بزاف ديال الحوايج. دونك فاش كيكون ان دون اللي لو مونطون ديالو واخا كنسمعوا مليار و400، اللي لو مونطون ديالو اللي توزع على كاع لي زارتيست توت كاتيجوري كونفوندو في المغرب، راه سي ريان. مي كلشي خاصو يستافد. شي واخا تجي غادرها من الواحد، كلشي خاصو يستافد سان اكسيبسيون. ما خصهمش يداروا دي كيفاش كنسميو هادشي. المهم انا بغيت نهضر على هادشي. و سي جون بارل سي با جوست كوم سا، سي باسكو بغيت ندير كاع اي حاجه في الطاقه ديالي باش نبدل بزاف د الحوايج. و كي قال وينزا في لي ستوري ديالو، راه لا فورس سي فو، لا فورس سي فو، لا فورس سي نو، لا فورس سي نوتر بوا، لا فورس نقدروا نجيبوها منا حنايا. وما تنسوش بان ان ارتيست راه كيعول بزاف على سا كوميونيتي، كيعول بزاف على الناس اللي كيسمعوا ليه. اي سورتو لو ستريم. كنقولها وكنعاود نقولها، فو جوست كو فوز ايي اون بريز دو كونسيونس، غير تفهموا ان تو بتي بو سكو سي. شرحت طالور ان بو، ولكن هذا موضوع خصني نهضر عليه من بعد. اون غرو هادشي اللي كاين.